طب يلا يا عم، عندك ايه يا عم؟ ايه الحلاوه دي يا عم؟ هرينا حلويات كل شغل يوم كل النهارده بقى يوم، مختلف حاجات رايح حلوه شغل اساسي. وامارات اه واشاربات. بولا خشاف قشر سمكه دي ولا ايه؟ ما شاء الله. ايه الكريستال المدلعه من بره، هي كلها مدلعه من بره. البولا الواحده ب 45 جنيه. لا ابولا ايه ده، امال الطقم ايه اهو الطقم سته كله مع بعض، ب 45 جنيه سته؟ سته مع بعض. والله العظيم دي جامده جدا، جامده اه جدا. ايه الحلاوه دي؟ ايه ست الحلاوه بولات دي؟ اهو، تمشي جيلي وتمشي ايس، تمشي حلويات، تمشي حاجات كتيره جدا، والله اي حاجه العظيم تعمل في فيها، منتهى الجمال حاجه يا في جماعه، التقديم ما شاء الله والازاز عليها. بتاعها حلو برضو ونقي. الستة 45 بندق، الستة ب 45 بندق. طب عندك حلويات ده تاني؟ اسعار مش موجوده دي، عندك ده حلويات؟ في البتاع حاجات ده في رمضان حلويات هيبقى وحاجات. ضرب نار. اه ده ايه بس بقى؟ عايز طبق اوبا الفاكهه الازاز دوت، اوبا طبق بقى، فاكهه شيك جدا، ده ده بيحطوا فيه كريستالات وبتاع، ده جامد جدا يا ابني، طبق فاكهه جامد جدا وهيمشي مع اي حاجه وكبير ما شاء الله، حلو. وكبير وكل واسع. طبق اه وبكام؟ اه الطبق ده ب 85 جنيه. 85 جنيه بس، ده والله يا ببلاش. بلاش يا عم، طبق الفاكهه ب 85 جنيه. طب ايه اللي بعده؟ دي ايه دي بعد القله؟ بقى دي قله. لا ده شوب بقى جديد، مفيش حد، انا متاكد مفيش حد شافه لحد النهارده، انا شوب شفته اهو، جديد. اه انا اه شفته اهو، وانت ايوه شفته اهو، ما هو محدش لسه شاف بقى، شايفينه دلوقتي. والناس كلها شافاه اهي، اه الناس كلها معانا شايفاه. شوب هو جامد جدا لسه 75 جديد. جنيه الواحد. لا ده الستة، الستة مع بعض ايوه يا سيدي، ب 75 يلا جنيه الستة اهم ب 75 جنيه، ستة من الشوب دوت، عامل 75 الستة جنيه بس. 75 جنيه يا حلاوتك يا جمالك. خش على اللي بعده. عندك ايه؟ 95 جنيه. ايه ده بقى؟ اه دي اللي انا بعتها للناس بقى وقلت لهم ايه رايكم في البتاعه دي؟ انا مش عارف ده شوب بقى ولا دي، بس شكله حلو. عارفين والله حلو. وبعدين ربع 250 مللي اهو، 250 250 مللي. اه 250 مللي الساعه بتاعته، والعلبه ب 95 جنيه، فيها ست ست قطع من ست ده، شوبات ست قطع ب 95 من جنيه البتاع ده، عامل زي عيش الغراب. طيب ماشي، اللي بعده. عندنا كميات ما شاء الله يا جماعه، يعني الدنيا حلوه يعني. طب ده ايه بقى؟ ده ودي شوب الجار اهوت، ده شوب اللي اه هو جامد المطلوب قوي من بقى. ده فوق، بكام بقى؟ ده 75 جنيه ستة الستة. برضو. احفظوا اه الاسعار، اعملوا سكرين لو عايزين دليفري، سكرين من على الفيديو. ستة برضو اهوت الستة ب 75 جنيه. ب 75 جنيه. يا بلاش يا بلاش، ده ابني ب 75، ده بقى له سنة كده ده يبقى عليه ما بنفس سعره من بيغلاش. طب زمان، بص بقى، طب انا عايز افهم بس ايه الفروق يعني. طب ده بكام بقى؟ ده ده ب 75 برضو، برضو ب 75 جنيه، الستة برضو برضو الستة ب 75. ب 75 جنيه، علبة طب 6 ماشي، وهي بس ايه الفرق ب 75. يعني؟ انا عايز اعرف ايه الفروق يعني. اه بصوا الفرق بقى يا جماعة، بصوا ده الشكل شكله بتاعه عامل ازاي وده شكله عامل ازاي، لازم تشوفهم جنب بعض. طب الشوب التالت بقى، ده برضو الشوب التاني. ب 75. طب ايه اه ده الفرق بقى برضو بين ده وده؟ 75 جنيه. وريني كده اهي الفروق اهي، تلاتة اهو جنب بعض، في ده اهو ماشي، وده وده. الستة ب 75 جنيه، والله ده حلو قوي، ده كبير برضه. ده جميل جدا، ده حط في الشاليمو بتاعه دوت، دي شكله الشوبات جامد جدا. الترندات اللي بتنزل على النت والناس ايه بتباع اونلاين والكلام ده كله، احنا جبناها اهو باسعار يعني ايه ببلاش البلاش، 75 جنيه اي ستة في دول، في الثلاثة اللي احنا شفناهم دول، وده العيش الغراب ده، القلة دي عاملة 95 جنيه، الستة والمكببة دي عاملة 75 جنيه، طبق الفاكهة عامل 85 جنيه، وعندنا بولة الخشاف كمان. انت دخلتها جوه يا ابني؟ بولة الخشاف كمان ب 45 جنيه الستة الاسطوانية دي. بس كده فيديو صغير وقصير، ده حاجة الجديدة اللي جت صورناها وبعتناها لكم، ونشوفكم على خير الفيديو اللي جاي، والسلام.